واحد قال لك السي العماري، علاش ما قلتيش لينا بانه الزمراوي بغاتو الرجاء؟ وشوف دابا، الزمراوي بغاتو الرجاء، انا قلت لكم الزمراوي الرئيس ديال اولمبيك اسفي جا لبنجلون، جلس مع يتمنى وطلب منه الزمراوي وطومي سونغ، وهضروا حتى على مطيع يشريو العقد ديالو. اما الزمراوي الا بغاتو الرجاء تشريه، راه عنده clause ديالو وتشريه وتاخذه. اما زعما يتمنى يعطيه للرجاء، كنظن ما يعطيهش لهم، يبقى يتخلص بحالو بحال خوتو اللي جالسين كيتخلصوا وصافي. اما الا بغاتو الرجاء تشريه، عندهم الفلوس يشريوه، مرحبا بهم. هذا بالنسبة للزمراوي. بالنسبة للاخر تومي سونغ، قلنا ياك تومي سونغ الزمراوي اسفي مطيع. مطيع باغيين يشريو العقد ديالو. هذاك بيدرينيو راه مشى للامارات. شكون اونزو اتفقوا مع مكناس، هو peut-être حتى الجديدي. نعم، هو الجديد. والوداد فسخوا مع زهير المترجي رسميا. فسخوا مع زهير المترجي. هذا هو هذا الشيء اللي كاين بالنسبة للفريق الودادي، واللي جاو راه حنا هضرنا عليهم، واللي بيار راه قلنا بانه كيهضروا معاه باش يقدروا صافي حتى هو يسيني. شكون اخر؟ هذاك اللي في تركيا اللي كان في لايس روم، في لايس موناكو، سميتو بن يدر. بن يدر. بن يدر باقي عنده عقد في الفريق ديالو، الى فسخ هو يبغى يجي يلعب في الوداد مرحبا به. وكاين deux attaquants اللي كيهضروا معاهم. كنظن ميركاتو محترم XXL، جابوا هذاك مصداق، خالي و le joueur ديال مصدق مازال ما سيناش، mais قريب. قريب. اتفاق باش يسيني. والاخر سميتو اللي سينا الوافي. الوافي، oui، ديال المنتخب الاولمبي الوافي. هادشي اللي كاين pour l'instant. كيف قلنا جوج ديال اللاعبين من امريكا اللاتينيه، deux avant-centres، واحد 10 وواحد 9، اللي يقدروا يسينوا من هنا لاثنين الى كتابت الامور. هادشي عادل هرماش اللي في دوزام، برافو عادل هرماش اللي واحد من اللاعبين الدوليين السابقين اللي جا عطى un plus لفريق الوداد البيضاوي. شفنا دابا الميركاتو ديال الوداد ميركاتو محترم، جابوا داكشي ciblé، ها هو كيخرج كيحلل صافي plaisir. التجربة كتلعب دور، اللاعب بهذا المستوى والعلاقات حتى هي كتلعب دور. ملي كتجيب واحد اللي déjà كان في الاحتراف وكيعرف المغرب، يعني حيت لعب في المنتخب، عنده علاقات، عنده مع لاعبين دوليين مع كذا، كيساعد باش انك دير ميركاتو في المستوى. هذا الشيء علاش كنقولوا بان كاين اطر مغربية اللي ممكن تشغل هذا المنصب وتعطيك اضافه. الناس اللي كيتعاقدوا مع اطر اجنبية ما عندهاش علاقة في الدوري الاحترافي ما تعطيش plus، ما تعطيكش اضافه، غادي يدير لك الفلوس، غادي يضيع لك الوقت، ومن بعد عاد غتفهم هذه المسالة. bravo bravo. كيف قلنا شفنا بعض النجوم ديال كرة القدم المغربية اللي مشاو باش يديروا مدير رياضي، ها هو سميتو قادوري فاس، ها هما خدامين مزيان، برافو البدر، ها هو خدام الله يعطيه الصحة، غادي بالفريقة ديالو. حسن في مكناس. حسن مومن في مكناس التجربة. وكاينين اللي اعتمدوا على صحاب français، oui on va faire وداك الشيء، وجايبين هذوك كيتصوروا هنايا وكيديو في اللعاقة. راك شفتوا ال niveau ديال هذوك المديرين التقنيين اللي جاو من برا، راه سميتهم اكادير، جابوا واحد دا الفليسات كلا وشرب وزاد هرب وهرب. هذا ديال الرجا فين ما كدور كتلقاه كيضحك وكيتصور، باقي مشى ما جابهاش. والبقية راكم عارفين، كاين اللي ما عندوش كاع مهني راسو. mais الكره هي هذه، مدير رياضي يكون في مستوى، علاقات كتساعدك انك تزيد تطور في المستوى ديالك، وهذا هو اللي بغينا. بغينا نشوفوا فراقي في مستوى كبير، عنده تا هو مدير رياضي، عندهم مدير تقني في مستوى.